انيميشن اللي هي الرسوم المتحركة. بدي احكي عن خبر بمر عليكم بشكل يومي، وهو اقتحام البلدة القديمة من قبل الاحتلال في مدينة القدس. يحكى أنه في ليلة قامت مجموعة من جنود الاحتلال باقتحام البلدة القديمة في مدينة القدس بوابل مكثف من الرصاص. بيدخل طفلين منزلهم في وقت متأخر من الليل، بيستقبلهم جدهم بيحكي لهم: أين كنتم حتى تصلوا في وقت متأخر من الليل يا أطفال؟ ألم أقل لكم ألا تتأخروا في مثل هذه الأوقات؟ لا يا جدي، علمنا أن جنود الاحتلال سيقتحمون بلدتنا، فقمت أنا وأصدقائي بمهاجمتهم بحجارتنا، حتى علمنا أنهم هربوا وانسحبوا من المكان خائفين من حجارتنا يا جدي. هل جيت بحكي أخوه الكسول كان معه؟ نعم يا جدي، هذا كل ما فعلناه. أتمنى ألا تغضب علينا ولا تعاقبنا يا جدي. هل جيت برد عليهم جدهم بحكي لهم؟ حسنا فعلتم يا أطفال. بيجي أبوهم بيحكي لهم: جميل ما صنعتم يا أطفال، لكن عليكم في المرات القادمة أن تخبرونا قبل أن تخرجوا. فلسطين قضيتنا، ومقاومة الاحتلال واجب وفرض علينا، لكن علينا أن نفكر قبل أن نخرج. اجعلوا من الحجارة سلاحا لكم، لكن لا تجعلوا للاحتلال حجة في اغتيالكم بأي وقت ولأي سبب. صحبتكم السلامة في كل الأوقات يا أطفال. حسنا يا أبي. هي مقطع صغير وقصير مرتين اتهم. إن شاء الله يكون عجبكم، إن شاء الله تكونوا انبسطتوا. على السلام من غزة، ابتسموا دائما.